هاي جايز فيديو جديد كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا معايا الفيديوهات عاصو باش بلا ما نطول عليكم. الفيديو ديال اليوم فيديو سبيسيال كيف العاده. الفيديو ديال اليوم غادي ندير معكم واحد الفيديو صراحه اللي زوين بزاف رغم انني تعطلت شويه، ولكن الفيديو ديال اليوم غيكون خاص بواحد الدرس اللي ساهل صراحه، يمكن الاغلبيه كيتخوفوا منه كيجيهم صعيب. صراحه انا كيجيني درس ساهل وفهم يعني فهمت انا وانت اي واحد. باش بلا ما نطول عليكم نبداو في الدرس مباشره. الدرس غيكون هو رابع درس نسبه الى اننا درنا الدرس نتاع ديفلوبمون اي فاكتوريزاسيون نتاع لي زيدونتيتي روماركابل، بالاضافه الى درنا هنايا الدرس نتاع لي بويسونس وهنايا الدرس نتاع لي راسين كاري. الوغ دابا غادي نديرو الدرس نتاع بيثاغور عفوا طاليس، يعني غنديرو تيوريم دو طاليس. تيوريم دو طاليس ساهل ماهل يعني ودرس يعني دغيا فيه جوج نتاع القواعد مهمين اللي هي تيوريم ديريكت تاع بيثاغور و تيوريم ريسيبروك نتاع بيثاغور. سو كيف العاده غادي نشرح لكم بالعربيه وفرنسي باش يستافدوا الناس كاملين. الوغ باش بلا ما نطول عليكم، الا كنتو اول مره كتشوفوا هاد القناه هادي خليو معكم واحد ابوني وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم من كاع الجديد، ولا عجبكم الفيديو خليو معكم واحد لايك كومونتير بارطاجيو مع الناس اللي عندكم. كتسنى باش بلا ما نطول عليكم، هذا هو الانستغرام ديالي. كتبنى انكم تدخلوا عندي رغم ان دائما كنخلي حتى شي واحد ما كيدخل ما كاين مشكل. الوغ هذا هو الانستغرام وهذا هو التيك توك نتاعي. الوغ الدرس غندوزو مباشره على الدرس. الوغ الدرس ديالنا ساهل مع كيف ما قلت لكم برهانات فيثاغور، ولكن قبل بغيت نقول لكم بون اني يعني الله يدخل عليكم هاد سنه 2022 يعني باش ما بغيتو كاع الامنيات اللي كتمناو في خاطركم وبالنجاح والتوفيق لكل تلميذ، سواء كان في الباك في سيزيام في اي مستوى كان. الله يسهل عليكم كاملين الله ينجحكم كاملين عشان بغينا والله يحقق الامنيات نتاع اي واحد كيف ما كان وفق ما كانت للمستقبليه للحاليه ان شاء الله. سوجوا نطول عليكم، كنتمنى الا مازال ما درتو ابوني ديروها. باش بلا ما نطول عليكم نبداو لا تسقاو. الو كيف ما كتشوفوا هنا عندنا تيوريم دو طاليس. تيوريم دو طاليس اللي هي برهانات طاليس. لو تيوريم يعني اولا كبيره كتقول لو تيوريم ديريكت دو طاليس. الوغ تيوريم غنبداو ديريكتومون في التيوريم شنو هو. الوغ عندنا تيوريم اللي D1 et D2 de droite séquente en A. كيفاش دو droite séquente en A؟ انا غنشرح لكم. دو droite séquente يعني هذه ماشي جديده عليكم، ولكن طبعا انا نشرحها بالعربيه والفرنسيه. دو droite séquente كتعني هي جوج نتاع لي دغوات متلاقين في نفس البوان، يعني عندنا مثلا دغوات A و دغوات B كيتلاقاو في نفس. انا غنعطيكم مثال باش ضروري خصنا نعطيو امثله باش تفهموا كاملين. نعطيكم واحد ليكزومبل فين يبان لكم الشكل اكثر. الوغ هذا هو الشكل كيف ما كتشوفوا هنا عندنا دي و ال. دي و ال كيتلاقاو في واحد النقطه، هاد النقطه هذه اللي هي ا. الوغ هاد دو دروات 150 كيفاش انا غنشرح لكم اكثر باش نحاول نشرح لكم مزيان باش كلشي يفهم، يعني باش تتبعوا معايا خطوه بخطوه باش شي واحد ما يتلف. الوغ كيف ما قلت لكم هنا عندنا لا دغوات ال اللي هي هذه هي بالغوص، وهنا عندنا لا دغوات دي اللي هي هنا بالخضر. الوغ هاد دو دغوات هادو 150 علاش 150 زائد انهم 150 دون ا. كيفاش يعني هنا كيف ما كتشوفوا عندنا دي 1 دي يعني هذه دي نقدروا نقولوا هذه دي 2 ولكن نقولوا لها ال. الوغ دي و ال شنو كيديروا كيتلاقاو في واحد النقطه، شنو هي هاد النقطه هذه اللي هي ا. هذه اللي هي هادو بحال نقول هاد سيكوند هذه هي يعني العكس، يعني هي الكونتر نتاع باراليل كيف ما كنعرفوا بلي هي التوازي. الوغ التوازي بحال مثلا هنا عندنا التوازي ولا مثلا نبقاو في الشكل. هنا عندنا ام و ان موازيه لبي و سي، يعني ام ان باراليل سور باراليل ا بي سي. يعني شنو هنايا ام و ان باراليل ا بي سي يعني التوازي ولا الباراليليزم، يعني دائما جوج نتاع لي دغوات تيكونوا وحده فوق وحده ولكن ما عمرهم ما يتلاقاو كيف ما كنعرفوا بلي داك لا باراليليزم ما عمرها ما كتلاقى، يعني ما عمرهم ما غيتلاقاو هاد دو دغوات هادو، يعني ما يتلاقاوش امبوسيبل انهم يتلاقاو هاد جوج هادو بما انه كيبقى توازي. ولكن هنا العكس،
انا العكس هنا ضروري غتلاقاو باش تسمو سيكونت. هنا سيكونت فين في ا، يعني ديك النقطه فين كيتلاقاو هي ا. داكشي باش ملي كنقولوا سيكونت اون ا. علاش اون ا؟ ماشي ضروري كتكون ا، يعني تقدر تكون شي حرف اخر، ولكن انا خديت هنا في المثال ا. يعني بحال هادو عاوتاني، يعني تقدر تلاقى هنا الفوق لتحت فين ما كانت. يعني بحال هنايا مثلا بي، بحال مثلا هاد لا ضغوات دي عاوتاني هنا، ولا ضغوات ال، نفس لي ضغوات عاوتاني ولكن ملاقين فين ملاقين في لا ضغوات ا. الو كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا، رغم انني شرحت بكاع الطرق اللي كنعرف. دابا غادي نكملوا في التيوريم. الو كيف ما شفنا هنايا عندنا عاوتاني M et B, deux points distincts de D1. M et B. M et B, deux points distincts de D1. أنا نشرحلكم على شنو هي هاد distinct هادي، شي حاجة اللي ساهلة. حنا عندنا في الشكل MN. ألوغ غنشدو هنايا دو بوان ديستانك. كيف ديستانك؟ هما متلاقين ما بيناتهم، يعني كيف كتشوفو متلاقين ما بيناتهم، ولكن ماشي في نفس لادوات. يعني انا نشرح لكم دو بوين بحال مثلا هنا عندنا ام وهنا ان. الوغ ولكن ام راه كاينه في لا دغوات دي، و ان راه كاينه في لا دغوات دي. الوغ يعني هنايا هما متصلين بصح متصلين هنايا، مي في كاين البروبليم، ماشي بروبليم، يعني في كاين ديفيكولتي هي هنايا، حيت هنايا كل واحد بلا دغوات ديالو. ان بلا دغوات ديالها و ان بلا دغوات ديالها. كيف ما هنا نفس الحاجه بي و سي، يعني بي في لا دغوات دي و سي في لا دغوات ال، ولكن هما ملاقين. الو نكملوا. Le point distinct dans 2D1. Alors, on a N et C, deux points distincts de D2. عاوتاني هادو نفس الحاجة، يعني نفس الحاجة نتاع هاد المثال الاول اللي شرحت لكم. نفس المثال نعاود نرجع ليهم حتى هما بوج سي دو بوين ديستانك دو دي. ها شوف كما كتشوف، ها يعني متلا زعما متلاقين ما بيناتهم، ولكن ما كيتلاقاوش يعني الفوق، باغا يتلاقاوش الفوق. الوغ نكملوا. Si MN parallèle à BC, alors AM sur AB égale à AN sur AC égale à MN sur BC. دابا هنايا ملي قريت تشبه لكم شي حاجه هكا في الشكل، يعني ما تفهموش. الوغ باراليل كيف ما هضرنا عليها، ولكن دابا غندوزو ليكزومبل باش غنشرح لكم داكشي وغتفهموني هنا مزيان. المهم هادي اختاريت هاد اللوحه هادي بما انها بالعربيه باش يعني تبسط اكثر باش تفهموني اكثر. الوغ هنا كيف ما شفتوا هنا وبسط شرح لطريقه حل التمارين باستعمال مبرهنات طاليس المباشره. مبرهنات طاليس اللي هي هذه AM sur AB égale à AN sur AC égale à MN sur BC. هنا كيفاش؟ هنا عندنا قال لك باغالي. هنا عندنا باش نشرحوا الشكل من A حتى Z. هنا عندنا الشكل، عندنا L و D دو droite séquent او A. غادي نفهمها. عندنا MN est parallèle à BC. Voilà. MN parallèle à BC. ou M ou N de points distincts, ou C ou B de points distincts. Alors شنو يعني AM فين هي AM؟ ها هي AM sur AB. علاش AM sur AB؟ كيما كتشوفوا هادو راه في نفس الضوء، يعني في نفس الضوء. كيما كتشوفوا هنايا عاوتاني شنو غنشدو، يعني دابا بحال مثلا ملي غتشوفوا هاد الطريقه هادي نتاع مثلا AM sur AB، غيمشي شي واحد غيمشي عندنا وغادي يمشي مثلا تحط له شكل بحال هكا، غادي يلك ديك CA sur CN. لا راه غلط وغلط وغلط. هذيك البوين اللي كنديروها هي الاولى بحال هكا اللي كتكون هنايا بحال مثلا النقطه A، راه هي هذيك هي ديك البوين في كيتلاقاو دوك لي دو دغوا سيكون. بحال مثلا عندنا هنايا دي و ال دو دغوا سيكون او A. الوغ هنا ما يمكنناش انا نشدو نديرو ديك ام بي سور ام A. لا راه A M sur AB AM sur AB. كنتمنى تكونوا فهمتوني يعني مزيان، معنا شرحتها يعني بطريقه مزيانه. كما كتشوفوا AM sur AB. علاش انا اختارينا راه ما جيناش اختارينا هكا هباء منثورا، يعني لا بالعكس. راه حيت هي لا بوين فين كيتلاقاو دوك لي دو دغوات سيكون. كيف ما هنايا عاوتاني لي دو دغوات سيكون فين كيتلاقاو في الوغ غنديرو AC و AN. هاهما كيف ما كتشوفوا AC و ان لا اس. المهم نفس الحاجه كتبقى ان ولا اس، ماشي مشكله قلبتوا هادو اللي هنايا، ولكن الاهم هو انكم تقلبوا هادو كيفاش دايرين يعني محطوطين. عندنا ام ان سور بي سي. ام ان سور بي سي كيف ما قلت لكم ام ان سور بي سي يعني هذه باراليل على هذه.
الوغ هذه هي المبرهنه تاع طاليس غادي نكملو باش نشرحو مزيان. الوغ هنا عندنا ام ابارتيان ا اب بي. كيفاش ابارتيان؟ يعني في نفس يعني كتنتمي لديك لا droite. M appartient à AB et N appartient à AC, tel que MN parallèle à BC. نسيت واحد دابخي سمحولي، المهم نسيتها هنا ما كتبتهاش. Alors, d'après le théorème, d'après le théorème direct de Thalès, AN sur AB égale à AN sur AC égale à MN sur BC كيف ما درنا الفوق. يعني هذا تمرين سهل، ماشي تمرين سهل مازال يعني سهل، وانما يعني كيبقى تمرين ضروري انه بما انه اول تمرين في الدرس غيكون سهل. هاد لا غومارك هادي خصكم تركزوا عليها مزيان مزيان مزيان. هاد لا غومارك هادي كما كتشوفوا، هاد لا غومارك هادي ضروري تركزوا عليها ومزيان في نفس الوقت. هاد لا غومارك هادي هي سيلفيت لكم بحال هكا، لا غومارك هادي يعني من الاول حتى الاخر ضروري. الوغ هادي بروميير غومارك، عندنا جوج نتاع لي غومارك، وحده في كون 1 والاخرى في كون 2. حيت كون 2 كتهضر على الريسيبروك نتاع طاليس، و بروميير كتهضر على لا بروميير كتهضر على الديريكت نتاع طاليس. الوغ هنا عندنا لا غومارك: le théorème de Thalès est utilisé pour calculer les longueurs des côtés du triangle. الوغ هاد لا غومارك هادي غنشرحها لكم مزيان مزيان مزيان، حيت هذه كتعتبر واحد القاعده اللي مهمه بزاف. الوغ انا غنشرح لكم هنا. كما شفتوا عندنا التيوريم ديريكت. هذا التيوريم ديريكت بطبيعه الحال بما انك شفناه في الاول. الوغ تيوريم ديريكت، نصيحه خصكم ضروري تخليوها في بالكم، ضروري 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 انها تبقى في بالكم. يعني كنتمنى لكم انكم ما تنساوش، حيت حنا نسيتوها يوقع لكم مشكل في الفرض ولا هذا، وغادي تمشيو تخسروا نقاط فابور. ما انك تقدر تكون عارف الطريقه وعارف طاليس مزيان، عارف الديريكت نتاع طاليس مزيان، وعارف لا ريسيبروك نتاع طاليس حتى هي مزيان، ولكن باش تعرف فين غتطبق الديريكت وفين غتطبق لا ريسيبروك، هنا فين بقى المشكل. الوغ الديريكت يفو غتشوفوا هذه الكلمه هذه اللي هي كالكولي، عفوا. Alors, une fois تشوفوا calculer directement بلاتش كي غتمشيو ديروا لا ديريكت نتاع طاليس. يفو غتشوف مثلا راه يعطيك calculer AB ولا calculer AC ولا calculer AM ولا calculer شي حاجه بحال هكا، ماشي ضروري تكون ولكن المهم انا عطيتكم مثال بسيط وصافي. calculer مثلا AB ولا شي حاجه بحال هكا، يفو تشوف calculer directement théorème direct de Thalès. يعني ديريكتومون بلا ما تبقاو تفكروا بزاف ولا هذا ولا، ضروريه وديريكتومون غديروها. هذه ضروريه، يعني ديريكتومون كالكولي ديريكت نتاع طاليس، كالكولي ديريكت نتاع طاليس. ممكن تشوفوا هنايا théorème de Thalès est utilisé pour calculer les longueurs des côtés du triangle. Alors disons passe voilà. théorème réciproque de Thalès. théorème réciproque de Thalès يعني التيوريم هذا يعني تا هو خصو شويه تاع التركيز، ماشي بما انه صعيب، ولكن ضروري اي حاجه باغيت يعني تجي فيها مزيان وباغي تفهمها مزيان ضروري خص يكون فيها تركيز. الوغ عندنا هنا التيوريم، عندنا D1 et D2 de droite séquent en A. الوغ باش نشوفوهم باش نشرح لكم مزيان. هنا كتابه شويه صغيره وما فيهاش الالوان تاع الاخر باش الى قالوا لكم مشكل. الوغ نكملوا غير نيشان بما ان تريونغل. الوغ هنا عندنا كما كتشوفوا D1 هذا D1 et D2 de droite séquent en A، يعني كيف ما وريتكم وكيف ما شرحنا الفوق راه كيكونوا دو droite séquent. هانتوما هنا عندنا B و C. الوغ B و C de droite séquent او بطبيعة الحال كيتلاقاو في A. سوري فوالا ندوزو دابا. M et B de droite distinct de D1. هذا راه وريتها لكم. distinct شنو كتعني؟ يعني كيكونوا متلاقين ما بيناتهم ولكن ماشي في نفس لا droite. الوغ N et C de point distinct de D2 يعني هذه عادية. الوغ si AM égale à A1, si AM sur AB égale à A1 sur AC. Et AM et B sont dans le même ordre que AN et C.
هذه هي اللي جديده، يعني هذه هي اللي جديده ما شفناش في الاول، هذه هي اللي جديده ولكن هي سهله. يعني انا نوريكم يعني شنو قلت عليها غتبان لكم سهله. نشوفوا بعدا هنايا عندنا A M et B dans le même ordre que A N et C. A M et B. alors كيف كتشوفوها هي A M et B. A M B dans le même ordre que A N C. علاش أجب هادي لهادي؟ اولا يعني dans le même ordre dans A M C. كما كتشوفوا يعني بلاتي باش نشرحوا داكشي بالديتاي، عندنا هنا A و M و B. A M B يعني في نفس لا دغوات. الوغ هنا A N C في نفس لا دغوات، ولكن شنو هو يعني شنو هي الحاجه اللي كتربط ما بيناتهم بجوج؟ يعني هاد النقطه A وهاد لا دغوات هادي B C. هاد لا دغوات B C وهاد النقطه A هي اللي كتربط ما بينات هاد الجوج هادو. لا دغوات A لا دغوات بي سي و لو بوين هادي هي اللي كنقولوا ديك دون لو ميم اوردر. دون لو ميم اوردر حيت كاينه هنا A و بي سي. الوغ باش نكملوا الوغ ام ان اي باراليل ا بي سي. ها شنو درنا؟ كنشوفوا داكشي بحال بالمقلوب، فوالا ماشي بالمقلوب وانما يعني هنايا مشينا ماشي كنكالكوليو، بالعكس هنا مشينا كنقلبوا على الباراليل واش باراليل ولا لا. الوغ نكملوا. هنا هذا هو الشكل شفناه، وهنايا عندنا لينونس. لينونس هذا ساهل يعني غير باش نعاودو نذكروا. عندنا لي بوين ا ام بي سون اليني. هادو يعني مصطلحات يعني ما كيتستخدموش بزاف، يعني بما انكم يعني في مستوى يعني كبير يعني مابقاوش كتستخدموا هاد المصطلحات نتاع اليني وهذا، كيتستخدموا مصطلحات كبار اللي هما داك ديستانك و سيكوند وهذا اللي وريتكم ديجا. الو دابا غادي ندوزو. هنا عندنا لا بوين ا ام اي بي سون اليني اللي هما سميتو دون لو ميم اوردر نتاع هادو. هنا اون دون ا ام هنايا غير لي ميزور باش ملي نجيو للتمرين هاد لي ميزور هادو درتهم على حساب ملي غنجيو لهنايا السوليوشن نتاع لابليكاسيون، يعني تجيكم شي باش تفهموا زعما باش نديرو داكشي تطبيقيا مزيان. الوغ ديتيرميني سي لي droites ام ان اي بي سي سون باراليل. كيفاش يعني هنايا لي droites واش باراليل ولا لا؟ يعني هنايا شنو كيدير لنا في لا ريسيبروك؟ كيطلب منك واش باراليل ولا لا. هذا هو اللي يقول لك مونطري كو اون فوا تشوفو مونطري كو. الوغ عرفوا هنا عندنا سوليوشن AM sur AB égale à 2 sur 5 égale à 0,4. alors هنا يعني تقدروا تخليو عدد كسري ما بقيتوش يعني خارج ديالو، وتقدروا تخليو عدد كسري هنا ولكن ضروري خصو يتحسب عاوتاني بما انه خصكم تعرفوا شحال عاوتاني. يعني الا كان نفس العدد الكسري الوغ تما ما كاينش كيو هادي غارمون في كيعطيوها لكم يعني حيت كتكون باينه بزاف. اما الا ما كانش نفس العدد الكسري يعني ضروري خصكم تحلوها، يعني ديروا القسمه ديالها وداك الخارج اللي غيخرج لكم غتقارنوا. الا كان نفس الخارج الوغ راه باراليل. الا ما كانش نفس الخارج الوغ راه ماشي باراليل. يعني ماشي باراليل يعني ماشي فوت، ولكن يعني ماشي باراليل غتكتبوا ماشي باراليل، ولكن حداو راسكم على البيج. راه ماشي ضروري انا يقول لك مونطري كو هذا سي باراليل صافي غادي دير ديريكتومون بلا راهو باراليل. قد يكون راه غلط، يعني تقدر تكون كاستيون بيج. دونك AM sur AB égale à AN sur AC d'après la réciproque du théorème de Thalès. D'après le théorème réciproque, d'après la réciproque l'expression هنايا. ولكن فين كاين المشكل باش نكتبوا هنايا عاوتاني يعني ممكن تقلبوهم، ولكن ما ممكنش انكم ديروا مثلا d'après تي مثلا تيوريم مثلا ديروها غير بالتي وريسيبروك ديروا غير ار. لابريفياسيون لا راه ما غتحسب لكمش، لابريفياسيون هنايا راه ما غتحسب لكمش بالعكس راه تنقصوا عليها النقاط. on peut enfermer ولا on peut conclure يعني alors que les droites MN et BC sont parallèles. alors هاد لا رومارك هادي لا رومارك الثانيه اللي قلت لكم وضروري حتى هي ركزوا معها. alors لا رومارك كتقول لك le le théorème réciproque de Thalès c'est pour montrer que les droites sont parallèles. يعني le théorème réciproque de Thalès c'est pour montrer que les droites sont parallèles. صافي يعني une fois تشوفوا calculer directement
la directe de Thalès. Une fois تشوفوا montrer que هادي وهادي parallèle. Une fois تشوفوا montrer que la réciproque. Une fois تشوفوا calculer direct calculer. Réciproque montrer que la réciproque au calculer direct. Alors هذا هو الدرس. ولكن قبل ضروري خصني نقول لكم واحد الحاجه، يعني قبل ما ننساو ضروري هذه يعني هنا مساعده وصافي. يعني ضروري فوق ما يتعطاكم، انا كنعاودها، فوق ما يتعطاكم تمرين امتحان اي حاجه وخاص بلي تيوغام نتاع خاص بالتيوغام دو تاليس ولا تيوغام ديال بيتاغور اللي غادي نشوفوه حاليا، يعني غنشوفوه عن قريب مور ريزون اوبيراسيون. غادي نشوفو الدرس نتاع بيتاغور، يعني بجوج ساهلين دروس المستوى. ولكن قبل اللي غنصحكم في هذا الدرس هذا هو ضروري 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 اون فوا غتشوفوا ديك اللعيبه نتاع كالكولي ديريكتومون مونطري كو ديريكتومون عشان ريسيبروك. ولكن حاجه اهم لهادشي، اون فوا تعطاك الدرس ولا امتحان ولا اي كاستيون جاوب عليها خاصه بهاد التيوريم هذا، ضروري انك ترسم الشكل. فهذا كيساعدك كثير كيساعدكم بزاف. واخا ما يكونش مطلوب منك انك ترسم الشكل، الا رسمتي الشكل راه كتعاون راسك، ما كتعاونش الاستاذ ولا كتضيع وقتك ولا حاجه، بالعكس راه كتربح الوقت. الا مثلا غادي تجلس باش تحسب هكا تبقى هي كتفكر بحال هكا وتحاول دير الشكل في راسك رسمو. ما قلناكش زعما انا ما قلتلكمش باللي رسموه بلا لونغور ديالو داكشي، لا انا ما قلتش هادشي، ولكن على الاقل رسموه يعني كيف ما كان. المهم هو انكم تشوفوا الشكل قدامكم، تحطوا لي بوين قدامكم باش تعرفوا شنو غديروا. ملي غتحطوا لي بوين قدامكم غتفهموا شنو غادي ديروا. يفوا غتحطوا لي بوين قدامكم، تحطوا هاد لا بوين هذه هنا، هاد لا بوين هذه هنا، غتعرفوا شنو غادي ديروا، غتفهموا كيفاش غادي ديروا تحسبوا، غتعرفوا كيفاش غديروا تمونطريو، فين تخرجوا البرهانه، فين ديروا العلاقات الثلاثيه. يعني طريقه سهله معنا. اما انا مرسمتش الشكل غتجلسوا غير كتفكروا غير هكاك، ما غاديش تفهموا، ما غتعرفوا شنو غديروا. الو كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا، يكون عجبكم الفيديو. ولكن الا كنتو مازال ما درتوش ابوني، انا كنتمنى انكم ديروا ابوني، انا كنتسناكم، ما عنديش مشكل. هذا كان هو الفيديو. ولكن قبل ما نقول لكم باي غنقول لكم بون اني، وإلا عجبكم الفيديو لايك كومونتير بارطاجيو مع الناس اللي عندكم. باي.